السلام عليكم في فيديو جديد. اليوم درت للفطور طعام كما راكم تشوفوا. الطعام تاعي انا دائما نفورو زوج تفويرات. درت له هنايا الزبدة، كاين اللي يديروا الدهان، كي يكون الدهان كاين ديري الدهان. هذا هو الطعام تاعي كما راكم تشوفوا، يعني فركته شباب ما شاء الله. درت له حبات جلبانه هكايا، ماشي ما كثرتش بزاف. هنايا كنت درت المرقه كما راكم تشوفوا. كانت عندي غير البطاطا في الحق، ما خضرة واحدة اخرى ما عنديش، والحمص. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ومع السلامة.